ما اعرف وين المشكلة، بيا لو بالناس لو بهاي الدنيا. انسان على طبيعتي، ما فد يوم اتصنعت ولا ظاهرت بشي ما احس بيه، ولا اتمنيت شي مو الي او اذيت شخص بقصد. افرح بفرحة الناس القريبين مني واضوج من يضوجون. وايد جاهلت ناس سمعتهم يحجون علي، وايد طلعت اعذار الناس اذوني وصرفوا وياي بصورة مو حلوة واعذرتهم. اوقف حتى ويا الناس اللي اعرفهم متقربين مني على مود مصلحة. ما اتذكر رديت طلب الاحد وانا اقدر اسوي، ولا خليت واحد يزعل مني وما راضيته. ضحيت هواي ناس قريبة مني واني متأكد نسوا هذا الشي. تدرون قد ما توقف الانسان وتساعده وتضحي له لو العمر كله، واول موقف مو حلو منك يتغير عليك، يضوج منك وما يعذرك. من تتعامل ويا واحد باحترام تخيلك انت تنزل نفسك إله، او عندك شي وياه، او محتاج منه شي. هاي الدنيا شفت شغلات ما شافها احد غيري. عندي هموم حيل اكثر من طاقتي ما احكي بيها، مع ذاك ما حد فد يوم قدر ظرفي وعذرني اذا قصرت بشي. ومن يتذكر انا شقد ضحيت له؟ ليش يريدون نصير مو خوش ناس حتى يحبونه؟ ترى مو صعب اتغير، بس ما اريد اصير الانسان اللي اكرهه.